والله بكل صدق تمنيت نكون في النوبة وشورب زاد الحقيقة. اختارنا النوبة. لا الحقيقة معناها هي معناها ما شفت روحك في النوبة زاد. شفت روحي في النوبة، شفت نجم نكون مع الاولاد في ال axe نتاع الحبس ولا ال axe المزود ولا هذا الشيخ هذاك ولا الحومه العربي نتاعنا، ما حد يقدها معناها. حتى نشوف كاسر في النوبة زاد والله والله معناها انا تمنيت كان جيت موجود في خدمة كيما هذيك بالحلاوه بالفيانه هذيك الحقيقة جو وكرتوشه بيدو ال personnage نشوفه في النوبة انا بالطبيعة هذاك هو يتهز هكاك باك ال costume باك الدنيا باك الشعر تلوحوا غادي. سيما عمل لي راديو.